جماعة راهو فاهمين تلعب ما تفهمش. با باغي نسقسيك. سقسي. عقوق الوالدين تسمع بها؟ والله لا نعقك. اسمع بها العرض ولدي. والله اللي لا نعقك. وانا نطلق عليك دعوة الشر تاعي. اوك يا دعوة الشر تاعك تخلعني بها. على بالك ابا انت normalement تمشي عند دعوة الشر. أيوة. وقول لها بنتي حضري روحك نعطيك دعوة العربي. ليش دعوة الشر كيما هذه؟ اما لا العربي ولدي انا معيت نفهم فيك ومازال ما فهمتش. انا خاطر تنين. با ما نطرح لك سؤال اخير. الا ما فهمتنيش انت ما ولدي وانا ما امك. انت ما بنتي وانا ما اختك. انت وانا ما عمتك. صحيح. با واه. انت يا مي كنت صغير. مي كنت صغير. سبحان الله. وانت كنت صغير. مستحيل. صح انت مي كنت صغير. مي كنت صغير. كانوا عندك احلام. بصح. طموحات. كاينه. مشاريع. واه العربي ولدي. مثلا انا مشروع من المشاريع نتاوعك. خاسر فيك من البداية العربي ولدي مشروع فاشل. يا ودي انت مي كنت صغير غير هكا جابوني انا cadeau وقالوا لك هاك هذا العربي على اسمك. من الاول قول لي هكا. ايوا سبحان الله كيما درت انتم نديرو حنا. اسمع لي تو نحكي لك ذيك الحكاية. هذه هي الحكاية اللي راني باغي الجماعة تاعنا يسمعوها. اما لا اسمع لي. تفضل يا سيدي. جدك العربي تعرفه؟ الله يرحمه. جا عندي واحد النهار وقال لي يا الميلود ولدي راك كبير. كبير وعقول. لا محمد لا ها هو قال ها هو. وقال لي راك درت الزواج. ايوا. شافوا لي بنت خالتي رقيه وزوجوها لي. غبنوها. خونوها. صابوها. قعدنا ايامات سنين وشفتك انت وسميتك العربي على جدك الله يرحمه. قبضتك في ال virage. ال virage. شوف تبعني دوك ركز معايا باش تفهمني يا با. غادي نجيبها لك كيما الدرج من فوق ونهود لك. روح تبعني مليح. با انت عندك جدك. واه. جدك يقول لك ولد ولدي. كاينه. وانت تقول له جدي. واه. وجدك عنده ولده. انت تقول له با. هو يقول لك ولدي. وباك انا شنو نقول له جدي. هو يقول لي ولد ولدي. وانت يا نقول لك با. وانت يا تقول لي ولدي. ايوا. درج نحشو. واش من درج؟ sens interdit. خصنا نبنوهم. خصنا maçon fini. واش تدير بيه؟ خصنا بوبويات صغيرين. باش انت تقول لهم ولاد ولدي. واش تخصك العربي ولدي؟ اطفال. وما يجيب لك هذو الاطفال، ما يجيبهم لك انا. يا ربي انا نجيبهم انا، كل واحد يلحق جهته. يا ربي. شوف العربي ولدي، انا راني سمعت واحد الهضرة غادي نقولها لك ما نعرف لا هي ولا لا. ويا خوتي واسمع واحد الهضرة وقيل لا فهمني ولا باغي يقولها في وسط الجماعة طاي طاي. صاي ما بقاش الحياة. ها شغل الدعسره تاع الباز. عربي بابا راهم قالوا لي. وين قالوا لي؟ قالوا لي وين قالوا لي؟ ايه. ايش كيدار؟ يا ابتاه. اسمع لينا بابا راهم قالوا لي. ايوا. بلي العربي ولدك. ايوا. راه باغي يروح لفرنسا. مخ. انا بنادم ولا قرعه. اخوتي هذه لاطاي تاع فرشيطه نمشي بها لفرنسا. انا كون نمشي لفرنسا، فرنسا تمشي لالمان. علم كبير راك تقرا فيها. انا كون نمشي لفرنسا يصرى لي كيما صرا لك انت ذاك العام. يا واه. واش تصرى لي؟ ما غير مشيت وتمولكت الحمد لله. اخ لا نحكي لهم واش صرا لك. واش تولي يحكي الباز كي صرا له؟ وراه تحكي لي. روح احكي، اليوم نتفاهم معاك ومع امك. وانا اليوم نقلع لك امك. صح شوف ابو دير كيما هكا باش نحكي. ايوا عرفنا من الزعقه تاعك. ابا انا خسرت. جماعة ما لم يشبه الميشلا ذاك اللي فوق السومي. الحاج الميشلا مي كان صغير مشى يخطب واحد البنت، والديها قالوا له البنت راها عادة تقرا. هو وش دار؟ مشى ضرب دوره وعاود ولا لهم على الخمسة، قال لهم شي جات. يا الميشلا البز. زيدهم؟ روح هضر، اليوم نتفاهم انا وياك. هذه حكاتها لي غير البارح، راها عادة في بلاصتي. الحاج الميشلا كان صغير، كان عاد صغير صغير، هذه ça fait longtemps. كانت واحد الطيارة فايته في السماء، فيها واحد من فرنسا واحد من الامريكان وجماعه تاعنا تاع l'Algérie وجايين. ايا ذاك تاع فرنسا ضرب طله كيما هكا، قال لهم oh mon Dieu nous sommes sur la France. قالوا له كي درت عرفت comment vous avez su que vous êtes sur la France؟ قال لهم nos enfants ils sont sur les toits et ils essaient de réparer des montres. بزاوز تاعنا راه فوق السطوحه راهم يخدموا في السوايع، c'est la France. مليح. عاود الطيارة ماشية ماشية ماشية، ذاك تاع الامريكان ضرب طله قال لهم oh my God we are on the United States of America. رب العالمين. قالوا له how do you know that you are on the United States of America؟ قال لهم our children are on the houses and they repair the portable. قالوا له البزاوز تاعنا، قال لهم البزاوز تاعنا راهم يخدموا في les portables، هذه امريكان، This is America. او الطيارة ماشية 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 حبيبي، وتجي فايت على 35 وتجي طالعه. ايوا دارت على تيريبان وجات واحد قال لهم الرب رانا في الجزائر. قالوا له كي درت عرفت؟ قال لهم الميشلا راه هو وصحابه فوق السطوحه. طيارة طيارة. يا زيبا.